هي الفقيه. ما عرفت مالي اخويا pneu هاد الايام ولات كنفيق بحال اللي فيا الدوخه ولا ما عرفت مالي. وليتي كتفيق بكري، ما فيك ال tension. راه قدام امك فيا البزار، انايا ما فياش ال tension. سير جيب لنا شي كارو نفتحوا عينينا. كاع الصا فيك كتسدو. مقطوع. وكاع الصا كتسدو. بنادم، علاش ما بغيتش انا نتزوج بها؟ علاش انت في نظرك ناكامورا؟ علاش؟ السيدة لقيتها حافظه الغابة اكثر من الحلوف اخويا. pneu مشيت عند خوتها، جبت لها الفيديوهات في الدرس جالسة مطلعاها، قلت لهم ها هي اختك الخبيرة اخويا pneu الخبيره. يا الا كانت بنادم داير لك هكا تقول لك خبيره، بنادم داير لك هكا بياسه مدقدقه اخويا pneu. انا قلت لهم الا كانت شي حاجة passager نصطم ندير راسي ماشي راجل. ايش؟ بياسه مدقدقه اخويا pneu. ايش؟ فهمني كيفاش قلت لي ذاك؟ الحلم ديالي وجهي يولي بحال وجهك. بحال وجهي انايا؟ ويلا عرفتي كان مول الخير والفطور مزيان. دير غلط. سير pneu اخويا سير، راه العزيزي قال لك مرونها. لا، شنو هي؟ جماده كيديو لي اليوم الضو. انا عمي العزيز سقي راس ورا ولدي راس المدفع. ها وانت خرج جيت انت ابوي لعيبة خرج الشيخ رجع عليك وكتنيش عليا بالبارود ياك القرطاس وكديري معاه البارود بحال اللي كتنيش على الحلو ياك، واني انا لا ادور. دابا يلا شنو نقول لعمي العزيزي؟ واش القرعة خوات ولا داو لنا المكان؟ يلا. تقول انا ما عندك باش نيش عليا، راني قاري شي صويره تكلموا. سير تدخل، راه بواكا نورا جابوها البرنامج، غنات وشطحات وزات العزاره ولجنة التحكيم وما داتش 23 مليون. ويا جي راس اللي بتدفع خويا ودبا بدا يا جو راه جيت في الحدايا. اني راه 12 عام وانا عاس عليهم وكيدخلوا اللي بغاو ويخرجوا اللي بغاو، واللي زال كنبان لهم غير مسلط على هاد المدينة هادي. انا ماشي ولد البلاد، والله العظيم الا عزيز عليا ودبا بدا. ما عاودلكش عليا، انا في تطوان ضربت شربه مليحة في تطوان، تطوان، تطوان واعر. الراجل هو طارد عليا بزاف المليون وما بغيتش نديه، و12 عام وانا عاس عليهم. شكون اللي كان عاس عليهم 12 عام؟ لا جوتان. لا جود خاص ليها راس المدفع، ما خصكش شي حاجة ودبا بدا. عطيها العزيز شي 1000 فرنك. افرح هاكا ودبا بدا. سير خذ لك شي مناضة ولا شي اخويا شرب. ما بقاش عمي العزيز. ما بقاش. وصوني على الزطة تقول له راه عمي العزيز طاح في المستعجلات دلاطوف، يجيب شي رابوز ولا يجيب عمي شي. العزيز راه قطعوا الضحى يدونا المكانه. يقول عمي العزيز المكانة، شكون اللي عيدهم المكان؟ ما نعرف. فين اخويا كوميرا؟ قول لي عندك choco ديال 6 دراهم؟ كاين، نعم موجود. سنيكرز ديال 12 درهم؟ كاين. كاين راه شي ماتينا؟ لا، هذيك ما كاينه. ما كايناش ماتينا، راه شي خبزه. ها هي. شي خبزه كاينه، خبزه قبل المولي تهلا في راسو اخويا وجيب شي ثلاثة دويسطه. لا، ما كاين. تهلا بلا في راسو اخويا. انا جيب. اخويا الظريف، قول حبيبي الظريف. شنو درت مع ديك الخطيبه اللي كنت قلتي لها؟ انا خلاها على الله اخويا جيلي. لا. ومشيت ديت العائلة كريشطه بينا، كليت كوبو ب 2400 اخويا جيلي. الله. وفاش دخلنا جلسنا في الصالون كلينا ما تيسارا وبدينا وتفاهمنا واحد الساعة وانا نسمع امها اللفعه ديال امها اش كتقول لها؟ كتقول؟ قالت لها لوحي الطبسيل اللي كلا منه داك الكلب. علاش نتوما ديت معكم شي كلب؟ اش داك ثلاثة دويسطه؟ تنقول لك المرضى خاي جيلي. ياك اخويا الظريف. الصداع مرونو على الدب عزيز عزيز، يا ربي السلامه. الصداع باين سكيل. انا شوف ديك اليوميه. ياك اخويا الظريف. جماد الاول، جماد الثاني، عماد، سعاد. اليوم 26 العزيز راه عنده عيد قطع الضو اليوم. مرون، يلاه نمشيو نشوفوا مالو. شكون هذا المشكل؟ سير كومينا بحال حنا خلصنا صاد الضو وقطعوا علينا الضو. لا حول ولا قوة الا بالله. شكون حط عمي عزيز المكانة؟ شكون اللي المكانة؟ اخويا وصلت بعد داو المكانة. دا المكانة. مين داو ولا مين داه؟ ما نعرف، انا ما كنتش هنا. شكون اللي دا المكانة؟ ما شفتش. بلوه، شكون اللي دا المكانة؟ ماشي انا. انت راس نتوما ما عرفتش شكون دا المكانة. هي عارفه عامرة بال deux points trois doses. عمي عزيزي. ولا المكانة ديال الضو. داو عمي العزيز المكانة. ويا ويا ويا. ها وين وين؟ شكون الدري؟ سير، واحد جوج، نوض اخويا راس نتوما داو المكانة، نوض. شنو دير لها شي حل ولا شي فلوس نجيبو الضو. انا دابا ندير الحل، عطيني هاد الفيستا. اما انت الدري ولا ينبغي عمي العزيز المكانة. انت معاك راس ندفع كيغوت، ما غادي نديو المكانة. يلا. داو عمي العزيز المكانة وانا ما كاينش هنا. ولا المكانة. نموت عمي العزيز ونعرف شكون داك المكانة. باغا تكون غير انت يا راس الطنق اللي ديتي المكانة للعرق دابا. انا عمي العزيز كنت البارح في الدار كندير نديك المكان. كنتي في الدار قتلني غير بالنعاسات والحزاقات وماكلة البطاطا العرق دمك غير مع الكاس. ما بقيتش كناكل البطاطا عمي العزيز. وشنو كتاكل؟ بطاطا باش مرات بالبطاطا والفول غلا. المكانة ما شفتش شكون داه. عمي العزيز سمعت شي صوت مع 3 د الليل يسحب لي غير صوت الفار. وما بطش عنده المعكاز يا تحيد امك الماعي الغليظ نتايا. من طلعت عمي العزيز يسحب من طلعت باللي واحد الراجل من التم. اسقط الله روح دمك راس المدفع. عمي العزيز كيفاش بلان ديال داوك المكانة؟ وداو لي المكانة ديال الضع. قطعوا لك الضو. ما ديرش بالك عمي العزيز، الصبليون والبرتغال قطعوا عليها الضو عمي العزيز، جمعت على شي 3 المليار ديال الضو، خلصها غير ميريكا، بقى شي صايف شي 30 ريال خلصاتو الجزائر. الجزائر آه. يا مالاتي العرق دمك. انا جبت لك عمي العزيز تريسا ما كيقبضش فيه الضو. يا عمي العزيز لقيتو معلق هكا في السكة عمي العزيز، هو تقول واش شد فيه الضو. هادو جا الزرزار تريسيا. فين عمي العزيز؟ شوف المكانة بعدا 12 4 عمي العزيز. 12 4 جيلي قدوا المكان زين غيرها 12 4. انا نشوف هاد المكان عمي العزيز، انا ما كنتش فيا الضو. 12 4 عمي العزيز. بغيت تفرق عني العرق دمك. 12 4 عمي العزيز. 12 4 دير لنا شي حل المكانة دابا. المكان عمي العزيز، انا غنمشي اليوم واخا شاد ال congé غنمشي نخدم ونجمع الفلوس ونجي نعاونك عمي العزيز باش نخلصوا الضو ان شاء الله. سير تخدم. يلا جيلي. الرجل الرجل الضريب الله يرد عليك راسك دفاع. عيط عليك الربي يجيب الشرع. واخا عمي اليوم بابا نصحى. انا قلت لكم الدراري كاين 10 ايام ديال ديال التيتيز ديال عاد. الدراري واجدين. استاذ بقي. بقيتي لابس عليك معكم إلمو درديس عرفتكم وقال عليا موناكو عاد جاي من l'Amérique وعاد طالع عاد دابا من la piscine ديالي ساكن فيلا. انا اللي غنديكم. ايه العزيزي محتاج شي مصريفه بغيت نعاونو. الضو غيطفى على افريقيا ان شاء الله حيت فرنسا كتستغل لنا فرنسا بنت الحرام. ماما افريقيا حنايا عاوتاني عليا موناكو. عندكم كاين البرومو كانت ب 10 دينار 3. يا اجي نهضر معاك موناكو ولدي. يلا غيز لي امور الامور راهم غيزه ان شاء الله صافي. العزيزي مسكين راه يديو له الضو اطفال افريقيا. عندك الطهر راه وكل ما يجينا استغل الامور. يلا الله يعطيك الرضا ولدي بنو ويسير شي خطوة. غير الصبر. هذا غير الصاد. هذا راه غير الصبر. اللهم ان هذا منكر. زقوله والله هاد الراس عاد الصلاة عندك لا يدير نلعبوا عليها بقيقه بالله العظيم. يا ربي دوز غير شي مدري قبل لنا نديرو التليفون نمشيو نلعبوا العزيز. العزيز راه قطعوا ليه الضو اليوم. نعاونوا العزيزي وحنا مع العزيزي. موت شكون معنا. لك اللي كاين اخي؟ وعمرك اخي جيت ننصحك نصيحة، عمرك تخرج من الرنت. ها هو المورفي خرج من الرنت وبدا يقلب في التلفازه والو هو التبخشيش. طلع les fans ديالنا في راسنا كيكتبوا لي في الفيسبوك les fans ديالنا تيقولوا لي المورفي طلع لينا في راسنا. انا كنضحك وكنتبشع تنقول لهم جاو لعندي. ملك اللي كاين. باش كتعجبني ما يصرا خويا جيلين باش كتعجبني. باش كيما خلاها سيدنا يوسف كيما مازال دابا ما خرجتش من الرنت والو. ها واحد المدري ديال جيلي جيب الحال تحشي المخ. راس من المال سير. اصلا ما كيتعنتس ما والو. هاز الراية البيضاء صاحبي لا كيشوفني انا كيبرد الماء في المكان. صافي. جيلي شد عندك التليفون يخ مخزن بوليس. ويلي اخويا. اكتبي واد عجيلي اكتبي واد. السلام عليكم. عليكم السلام. كنبحثوا صارت اللي تضيع والله فين نسمع. ماشي حنايا شاب حنا ولاد عائلة ياك اجيلي. حبيبي. الله يعطيك الرضا ولد اجيلي. راه ولد عربي شي ولد عربي راه مرونة تما هز الزرواطه جالس كيقتل في عباد الله. السيمانة اللي فاتت ضربني بالزرواطه لكتفي. واش الشهادة طيب فيا كتب لي فيها الطبيب 80 يوم والله العظيم. سير راه هو ضرب باه دابا راه معوق من ظهره. سمو بالله. كان شي حاجة نعيطوا لك ناخذ معاكم في الخدمة. طلع لك حبيبي الطريق. الحمد لله ما قلبوناش. علاش حبيبي الطريق؟ علاش وخا يقلب انا راني رميت التليفون. رميتي التليفون ياك والموس؟ الموس خليته. علاش خليتي؟ هو اللي ديالنا التليفون ماشي ديالنا حبيبي الطريق. ياك اجيلي. انا شفت انا جبت شمس ترى نضرب امك نقسم لك الحمر راس اجيلي. ها المخزن جايين قال اكتب في ولدي على والو اكتب جلابه المرة ندبر على امك جنون امك في المحاكم زيد. ياك الطريق قول لي الطريق. اليوم ندبر عليك. جابكم الله بحال الحسنات. هذا المدري هذا قال لي يلاه معايا للفيرما ما عرفتش شنو كيدير تما. هذا راه مدري هذا ما لصقش في بهذه الحياة. وهذا هو السلعة هو با احمد اللي في ديك العربية. القاهم فرق ثلاثة هو اللي بان الجامع. قلبوا راه عنده المضى. عندك المضى. شنو كدير بها؟ الله يخليكم علينا. علاش شوف حبيبي شوف ديت هذا. علاش دينا هنا؟ وهو اللي عنده المضى 507 انا راه 506. 506. انا 500 اللي ديكلاريت. انا نلحق عليكم الكوميساريه الشاف صافي غير ديو. ليه التليفون مخليها نضع. انا عمي العزيز هي والبنات، انا لبست الشوير ديالي والسنة ديالي ديما كنجبد السطيل ونتوضا لا يتقبل وما يقولوا لي طاح ال driver هو جلال. لا طاح جلال، ما طاحش ال driver. يجبدك اذا. لا علاش جبدنا؟ انا اكثر انسان درويش في هذا العالم، كنمشي جنب الحيط اخويا فقيه. علاش جبدنا؟ انا الشان ربي خلق لي فرقه وخلق لي بلد الوالد، قلت لهم كتعداو هو كيتعداو عليا. اني انا اللي عايش 45 عام مع هاد الناس العرب، اش غادي يجيب الحيط في التاريخ يطيح عليك خويا ال driver. قال لك ولاد الناس ديال زمان، قال لك سلك وزيد شي شوية تسلاك، شوية تسلاك وحطوا زيدوا من عندك. هذا ما عندك. جيتو باش تعاونوني ولا باش تشفاو؟ الله راه دمكم. عمي العزيز، 30 ريال باش عاونت الجزائر الصبليون والبرتغال، انا نعاونك بها حتى انايا. درهم و50 فرنك، ما الله راه دمك، كندفع حتى انا وجه القلب. يا ادوي معايا، الله راه دمك. عمي العزيز، نبدل الصحة، جايب لنا هاد العطيز هذا باش كنستافدو من هنا. الله راه دمو داير كي القرش، نولي نشوف كتقرب للبطاطا والبيض نقسم امك بالحار. ما موالفالكش عمي العزيز، مع دري وليت كنطلع عندك السطح كنلقى سليبات متقوبين، الدري مغطيه خاسرة عنده. الله راه دمو. الصباح فاش لقيتك شنو قلت لك على المعمل؟ قلت لي راه الا فتحوا شي معمل هنايا. ريحه كريهة. ريحه كريهة هو المعمل. عمي العزيز عنده شي عصقه خانزه، خصو يخدم مع شركة كليمونجي. نوض نوض، حيد من حدايا، ادفع، نوض نهبط على امك بعد لك نفرقعوا لك على راسك. نوض، الله راه دمك. والله الحزاقه هنا. كياكل بريوه قال لك. بريوه. بريوه بريوه، هذا يقول بريوه. قول لي يا ال driver، جبتو باش تعاونوني ولا والو؟ اولا عمي العزيز. العوين العوين، والله خمسة مغرناطه تابعيني باغي نحرقهم. صونيت على صاحبتي مونيكا، قلت لها باش تعاوني العزيزي، قالت لي non، فرنساويه non. جبت المسطره وزدت لها العنكه عمي العزيزي، قلت لها دابا شارك تنخرطي معنا ولا نقرا الدعاء. يا ربي السلامة، صيفط بطانا هنايا. الله يروح دمكم، راسكم خاويين. انا غنصوني على صاحبي حزازه من بجليكا. على بلجيكا عمي العزيز. شنو قلتي؟ بلجيكا عمي العزيز. عاودها. بلجيكا. وبجليكا، الله يروح دمك. بلجيكا العمر العرب. ياك. بلجيكا. اصحح، انا يهودي قلت لك بجليكا دير امك. بجليكا، الله يروح دمك. خليني نصوني عليه، راه مدبر مرفح، دابا غنصوني عليه غيدير الحال. عمي العزيز كيصوني. صاحبي حزازه. السلام عليكم عمي العزيز، كي داير؟ مزيان؟ كي بقيتي؟ بخير عليك؟ نحتاج 3 ديال المليون تجيبها لي دابا دابا دابا، راه قطعوا عليا الضو. قطع عليك الضو؟ دابا نكون عندك، شحال خصك؟ دابا انا معاك. الله يشافيك اخويا حزازه. بان عندي في الحوبه، ها هو غايجي، ها هو غايجي، غير تسناو. والو ما كتعاونوا ما والو، دايرين بحال موريتانيا، غير كتاكلوا وتشربوا. نوض ولا نقطع على امك بهاد القرعه، كنقول لك ما تجلسش حدايا. نقول لك ما نجلسوش مع السكينيه اخويا. نوض. يقول له قال لك ما تجلس. قلب قلب الضو، شوف واش شي لعبه شي فيزي في القاع. 12 وربع. انا عمي عزيزي. قلب. ال driver. 12 وثلث عمي العزيز. يا واش حزازه. النوتر والفاز عندها كيضرب شي ضربه. شنو قلت لك؟ الله يرحم دمك، قلت لك ما تجلسش حدايا، نهبط على امك بها الضرب وجه الكلب. واه كريان. السكرة اللي ما تبيتكش في الكوميساريه ماشي سكره عالمية. صافي خويا، ايت الخرصه، الله يرحم دمك، بحال شربك بلا كانورا غادي تشطح لبيك. نوض ديروا لي بوكا والفار اللي في ربنا وبرطان. اللي مع تحت الليل. ياك. عمي العزيزي ما وكليو دابا. نوض يلا يرحم دمك يلا. وما انا شكون يكون ضد العزيزي؟ وانا عرفتو الفقيه، وانا عرفتو الفقيه، نديرو له الشم في الكاش ونوريوه عليه. صافي عمي العزيزي. نوض الله يرحم. عجباتك؟ عجباتك. والله العظيم اللي غنقول لك. وإلا انا موجد لك واحد اللعبة المجدوب. انا المجدوب صاحبي حزازه جا اللي كيفكني من الحزه ولا صاحبي حزازه من بجليكا، جلس حدايا صاحبي، شنو نوض صاحبي، خذ صاحبي حزازه، صاحبي حزازه من بجليكا. لا بلجيكا عمي العزيز، مش بجليكا. بلجيكا تنسى معاهم، الله يروح دمك. بلجيكا، هضر معاك. بلجيكا، الله يروح دمك الدريبه. بلجيكا، الله يروح دمك الفقيه. ارشي الو خويا، ارشي الو اللي يسرك. عطيني الالم. اصحيح اليهودي، قلت لك بجليكا صافي، اللي قالها خليه يهز راسه في السكران. قول لي يا صاحبي حزازه. مرحبا. قطعوا عليا الضو، غتعاونني ولا لا؟ نعاونك اخويا العزيز، شحال خصك؟ 3 ديال المليون. هاك هي 5، تهلا ليا في الدراري هذا. 5 كاملة. بوسوا له راسو. هاك تاهي كتبقى. بوسوا له راسو الدراري، عمي حساسة. اجي. الله يرضي عليك. دابا الضو غنردوها الدراري. وديروا لي شي خاتمه ديال فركوس. افلام تفركو. افلام فركوس. يا سلام. خويا عزاني مزروب. يلا يلا اجي طلع عليها الحزازه، نديروا نهاية فركوسه صح. اجي دير لي نهاية فركوس. اجي اجي تانت اجي. اجي ولدي راه خطبه. اجي على الضرب، اجي نديروا نهاية فركوسه. يلا سير. يلا اللي بغى يجيب نهاية فركوسه. ويلا هبطوا الله. سعيد.